السلام عليكم. اواني شعيب ديما المفاجات. bonbonnière ديال 20 درهم غتاخذوها ب 5 دراهم. اي bonbonnière ديال 20 درهم غتاخذوها ب 100 ريال في محلات اواني شعيب. هاد العرض هذا غادي يكون غير هاد الاسبوع هذا، غدا الاربعاء، ياك؟ الاربعاء والخميس والجمعة والسبت والحد غتاخذوا العرض ديال ال bonbonnière في بلاصة 20 درهم 100 ريال الاخوان، في بلاصة 25 درهم 5 دراهم. اللي غادي يجي غدا لل bonbonnière عند اواني شعيب يكتب لنا في التعاليق انا جاي. المفاجاة الثانيه، عافاكم، لقينا واحد stock في الزياته، ولكن الزياته ديال 60 درهم ب 20 درهم غتلقاوها غير في الفرع ديال المدينه، اواني شعيب المدينة اللي كاين حدا كره ارضية ورا بنك المغرب. غتلقاو الزياته ب 20 درهم، بشرط انه اللي غياخذ الزياته هو اللي غيجي يتقدى عندنا، حيت راه كيجيو الناس كيصيفطوا صحابهم وكيبقاو يهزوا في الزياتات، تياخذوا 10 5 الزياتات. لهذا قررنا اي واحد غادي ياخذ الزياته اللي غادي يجي يتقدى من عند اواني شعيب المدينة اللي ورا كره ارضيه، الزياته ب 20 درهم. راه لقينا واحد stock، ولكن في البرنوصي وفي الرباط المنال وفي حسان وفي الحي المحمدي وفي الرحمة غتاخذوا ال bonbonnière ب 100 ريال. ال bonbonnière 5 دراهم اخويا. عرفتي ما يمكنش الناس كيفاش تفاعلوا معنا في هذا البديع هذا. شوف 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 شوف، ما شاء الله الناس حماقوا على هذا البديع. ها هو 20 درهم، 20 درهم اخويا، هي 25 درهم، 25 درهم. اللي كبر منه 30 درهم، اللي كبر منه 40 درهم، والكبير ديالو 50 درهم. الناس حماقوا على هذا البديع. الناس تبارك الله خداو بالسيريات لان ناقصين فيه 15 درهم، 20 درهم. المفاجاة الثانية هو هذا البديع هذا، هذا البورسولين هذا، راه البياسه كدير 120 درهم، حنا غنبيعوها لكم بجوج 20 درهم الاخوان. البياسه هو 20 درهم، 20 درهم، الكبار 25 درهم. الناس راه الناس كياخذوا بالسيريات la marque بونا. الناس اللي عارفين ب la valeur ديال هاد la marque ديال تركيا، راه الناس خداوها ب 2400. انا داير الكبار 25 درهم وال moyen 20 درهم. اخويا عندي مفاجاة واحدة اخرى في هذا ال live، سمعني مزيان، سمعني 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 سمعني. اللي ما عندوش الشبكة ديال الخبز غيشريها مع اواني شعيب. قبل ما نبدا معكم ال live الاخوان، بغيت نقول لكم اواني شعيب كيرحب بكم. هاد السلعة كاينه في محلاتنا كاملين، في المدينة وفي البرنوصي وفي الرحمة وفي الحي المحمدي وفي الرباط، حسان والمنال. اجي تسمع، اجي. الشبكة ديال الخبز، هاد الشبكة ديال الخبز كدير 70 80 درهم. سمعوا الثمن اللي غندير لكم انا وصبروا معايا وما تزربوش عليا. الشبكة ديال الخبز اللي كدير 70 درهم 80 درهم، اواني شعيب دار لها promotion 50 درهم، دابا غندير ليها 30 درهم، 600 ريال. شكون اللي غادي يجي غدا ياخذ الشبكة ديال الخبز ب 30 درهم في بلاصة 80 درهم؟ الشبكة ديال الخبز ب 600 ريال. شوفوا معايا هذا الشيء راه métal، هذا راه métal، هذا métal. شوفوا تبارك الله، شوفوا اللعيبة اللي كاينه لداخل، داك الشيء مخدوم بطريقة احترافية. الشبكة ديال الخبز يا اخي، الشبكة ديال الخبز ديال 80 درهم ب 30 درهم في محلات اواني شعيب. كنحلوا من 10 الصباح حتى ل 10 ديال الليل. بسرعة بسرعة بسرعة. ال bonbonnière الكبيرة ديال 1600 ريال انا درت ليها 25 درهم، هي 500 ريال. يلا اللي غادي يجي غدا الاواني شعيب يكتب لي في التعاليق انا جاي. شكون اللي جاي غدا يكتب لي في التعاليق انا جاي. ال bonbonnière الكبيرة 25 درهم في بلاصة 1600 ريال. L'aspirateur la marque لوكسيس original ب les accessoires ديالها كاملين، كلكم كتعرفوا هاد l'aspirateur كدير 600 درهم، اواني شعيب غيدير ليها 199 درهم، قربت تسالي. L'aspirateur 199 درهم غتسالي في هاد السيمانة. اللي ما غاديش يجي ياخذ l'aspirateur ب 199 درهم غيهزو الماء، غادا تسالي وغتصدق شارع من بلاصة اخرى ب 600 ولا ب 500 ولا ب 400 درهم الا تشطرتي عليها. اللي جاي غدا l'aspirateur يقول لي انا جاي. ال air fryer 499 درهم، tactile digital ب les accessoires ديالها كاملين. ال air fryer 499 درهم. عندي كيتشالاب وعندي la marque لوكسوس tactile original inox 499 درهم. جوج ترموسات ب 99 درهم. الاخوان كنعاود نذكركم هاد السلعة متوفرة في الفروع ديالنا كاملين. المقراش 80 درهم، 1600 ريال. شوفوا معايا واحد الكيسان شحال زوينين، غادي نجلس عليهم الارض. حيت هاد الكيسان انا كيعجبوني بزاف، ما عرفتش علاش. شوف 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 شو الكاس، شو الكاس كيفاش داير، شو الزاج كيفاش نقي، شوفوا الكاس شحال رائع. هاد الكاس اللي كيدير 70 درهم غتاخذوه ب 35 درهم. شوفوا الكاس هذا هو اللي كتلقاوه عند les traiteurs luxe، les traiteurs 5 étoiles، les traiteurs. مرحبا بكم عند اواني شعيب. غتاخذوا الكاس ديال 70 درهم ب 35 درهم، باكية فيها 12 كاس الاخوان. كلشي partager ال live الاخوان، كلشي. هاد الكوبا ب 70 درهم، البلاطو 130 درهم، الكبير ديالو 149 درهم. كلشي partager ال live الاخوان. المقارش الوان 50 درهم، 1000 ريال، 1000 ريال. شوفوا معايا هادو شحال زوينين، باكية ب 20 درهم فيها 6. عافاكم اللي غادي يجي عندي غدا في التعاليق، انا جاي، انا جاي. يلا الاخوان كلشي اللي جاي غدا عند اواني شعيب يقول لي في les commentaires انا جاي. يلا الاخوان نقرا les commentaires ديالكم، عافاكم بقاو معايا نقرا التعاليق ديالكم. ما عرفتش علاش مشاو لي les commentaires، نشوف دابا واش غيطلعوا ليا. كتبوا شي حاجة، واش غتجيب البوطه الكاستري ان شاء الله. ها هي الشبكة ديال الخبز 30 درهم عوض 80 درهم. شكون اللي غادي يجي غدا ياخذ الشبكة ديال الخبز ب 30 درهم يقول لي في التعاليق انا جاي. ما تصوروش الناس حماقوا على هاد البديع هذا. ها هو la marque بونا original. وعافاكم اللي كيعرف هاد la marque يقول لي في التعاليق. قولوا للناس porcelaine، porcelaine original made in تركيا، الثمن ديالو كيدير 130 درهم للبياسه. اييه واش غتصدقوا ولا ما تصدقوش؟ انا غنبيعو لكم ب 25 درهم، 500 ريال solde liquidation. La marque بونا كدير لكم liquidation، كدير لكم solde les pièces ديالها كاملين. 25 درهم الكبار، 20 درهم ال moyen، الشبكة ديال الخبز 30 درهم، هادو كيديروا 20 درهم، الصغار ديالهم جوج ب 25 درهم، الشبكة ديال الخبز ب 30 درهم، الشبكة ديال الخبز ب 30 درهم، هادو الثمن ديالهم 20 درهم الكبر. لا ديما تنغلط وكنقول في هذا 20 درهم، مشكلة عندي، مشكلة عندي، ديما تنغلط وكنقول في هذا ب 20 درهم. 25 درهم الاخوان، هذا 25، الكبر منه 30، الكبر منه 40، والكبير ديالو 50 درهم. حتى هذا الموديل هذا شوف معايا هادو ب 8 درهم الاخوان. ال réclame لا غلا على مسكين، هذا 20 درهم، الثمن ديال هذا جوج ب 25 درهم، الصغار ديالهم 3 ب 20 درهم، ال transparent ديالهم 5 دراهم. الطبيصلات غتاخذوا شحال الطبيصلات هادو؟ يا سلام، 25 درهم هاد التبصيل اخويا، راه فابور فابور فابور. كلشي partager ال live. كنعاود نذكركم الناس اللي يلاه التحقوا بينا دابا ال live، المفاجاة ديال ال live ال bonbonnière 5 دراهم، ها هي 100 ريال، la marque لوفر. ولكن عندي la marque لاف كنبيع جوج ب 25 درهم. عافاكم باش ما يوقعش لينا سوء تفاهم، la marque لوفر كتبغي تبرع عليكم وبعت لكم هذه ب 100 ريال، اش غنديروا؟ ها هي 5 دراهم. الا ما لقيتو هذه سالات ولقيتو لافرا جوج ب 25 درهم، باش ما تكتبوش لينا في التعاليق حتى تكذبوا علينا وداك الشيء. ها هي 5 دراهم la marque لوفر، اولاف دايرة جوج ب 25 درهم. واش ركزتوا معايا مزيان ولا لا؟ ها هي ال bonbonnière 100 ريال، غتكون الاربعاء والخميس والجمعة والسبت والحد. طواجن 3 ب 20 درهم، الكبار 3 ب 25 درهم، الكوبات كريستال 6 ب 30 درهم، هاد الموديل 6 ب 20 درهم، هادو تا هما 6 ب 20 درهم. كلشي partager ال live. هاد la vidéo اللي كندير معكم دابا من الفرع ديال اواني شعيب، المحل ديالنا في المدينة اللي جا ورا كره ارضية. الا وصلتي حدا الكره الارضية اللي سولتي على اواني شعيب غيوريك المحل. نفس هاد السلعة كاينه في الفرع ديالنا اللي كاين في البرنوصي ورا النيابة والرحمة اللي حدا ال terminus ديال 50 والحي المحمدي والرباط المنال، وحسان هو اللي ملاصق مع باب الديوانه. عافاكم هذا البورسولين هذا بدوزناه البارح في ال live، الناس جاو ليه بكثرة اليوم للفرع ديال المدينة، ولكن راه ما كانش عندنا اليوم في الرباط. سمحوا لينا الناس اللي ساكنين في الرباط وجاو على قبل هذا البورسولين وما لقاوهش، كنعتذروا لكم، كان عطب تقني. راه غدا ان شاء الله الاربعاء كاين متوفر في الفرع ديالنا ديال الرباط حسان اللي ملاصق مع باب الديوانه، وحتى في البرنوصي وحتى في الرحمة. سمحوا لينا راه هادشي اليوم كان غير في الفرع ديال المدينة، كنعتذروا الناس اللي جاوا للمدينة راه استافدوا من ال promotion ديال البورسولين كامل، راه يكتبوها لكم في التعاليق. والناس اللي في الرباط سمحوا لينا اليوم ما جا هادشي، ما كان متوفر في المحل حتى اليوم مع 9 الليل، يعني اللي جا ورا 9 الليل راه خدا هادشي، اللي جا ورا 9 راه استافد من ال promotion ديال البورسولين. وغدا ان شاء الله غيكون هذا البورسولين متوفر من 10 الصباح حتى 10 ديال الليل. يلا شكون اللي جاي غدا؟ شكون اللي جاي غدا عند اواني شعيب؟ يقول لي في التعاليق انا جاي. يلا نشوفكم كاملين. كلشي كلشي. رضا، واحد التليفون عافاك هنا، ما عرفتش فين حطيتو. L'aspirateur 199 درهم. شكون اللي غادي يجي غدا ل l'aspirateur؟ يقول لي انا جاي في التعاليق. واش كاينه هاد السلعة لا لا، الفرع ديال القريعه سديناه، ما بقاش. هاد السلعة كلها غير متوفرة هناك. هاد السلعة كاملة غير متوفرة في الفرع ديال القريعه. الفرع ديال القريعه ما بقاش، سديناه. انا ما عرفتش هاد القضيه، كنقولها وكنعاود نقولها، وكل مرة كيطلع لي واحد في commentaire كيسولني، غنبقى دائما نجاوبكم حتى كلكم تعرفوا ان الفرع ديال القريعه راه ما بقاش تابع لاواني شعيب وحنا سديناه. اذا حتى شي واحد ما يمشي مسخسخ ويكتب لينا في التعاليق، تتكذبوا علينا. انا جيت اليوم خديت ال hachoir، مرحبا بك. يلا كلشي partager ال live عافاكم. دابا غنكملوا معاكم العروض. هادو كيديروا 15 درهم. شكون اللي غادي يجي غدا ياخذ هادو ب 15 درهم؟ يقول لي في التعاليق انا جاي. ما 15 درهم الاخوان، 100 ريال. الخضار transparent الذهبي، هاد الكريستال كنبيعو جوج ب 15 درهم، جوج ب 15 درهم. يلا كلشي partager معنا ال live. المقيرجات 50 درهم، هادو 99 درهم، 80 درهم. الكيسان 35 درهم، باكية فيها 12. شوف هاد الزواقه شحال زوينة، باكية فيها 12 ب 35 درهم. الزياته ب 20 درهم، سالات لينا ولكن لقينا واحد stock في الفرع ديال المدينة. الا بغيتي تاخذ الزياته ب 20 درهم، اخر فرصة عندك هي انك تجي للفرع ديال المدينة اللي وراك ورا ارضية حدا بنك المغرب، وغتاخذ الزياته ب 400 ريال في الفرع ديال المدينة فقط. اللي بغى الزياته ب 20 درهم يجي للفرع ديال المدينه، بشرط اننا باش من الناس، حيت كاينين ناس كيجيو كياخذوا 5 6 7 الزياتات وكيخليو ناس اخرين ما يستافدوش منها. الشرط اللي عندنا انه كل واحد عنده الحق ياخذ زياته ويتقدم معاه article اخر. الا بغيتي تاخذ زياته ب 20 درهم تكون زبون ديالنا، ما تجيش تاخذ زياته تخلصها وتطلع تحطها في الطوموبيل وتهبط عاوتاني تهز زياته اخرى. تنبداو لاعبين مع ال client cache-cache، ياخذ الزياته يخلصها في la caisse، كتوليو مبرزطيننا اكثر ما انكم انتم انكم بحال هاد القوالب ما زوينينش. خذي زياته وخلي client اخرى تاخذ زياته، وخلي الاخرى حتى هي مسكينه تاخذ زياته. ماشي تاخذي الزياته طلعي تحطيها تعطيها لختك الفوق وتعاودي ترجعي عاوتاني وتشدي الصف la caisse وتخلصي زياته اخرى ب 20 درهم. لهذا اي واحد بغى ياخذ زياته بشرط انه يكون غيتقدى عندنا. الزياته 20 درهم متوفرة في الفرع ديال المدينة اللي ورا كره ارضية. واضح؟ كتبوا لي في التعاليق واضح، وكنتمنى انكم تفهموني، حيت الا طحتوا في هذا الموقف راه الناس كيجيو كنقولوا لهم كل واحد ياخذ زياته، كياخذوا زياته يطلعوا تعطيها لختها الفوق وتعاود تهبط عاوتاني تاخذ زياته اخرى وتطلع، وكتخلي الاخرى اللي غتجي من بعدها تلقاها سالات. يعني انت اللي كتفرجي في ال live الا جيتي بغيتي الزياته كتلقيها سالات. علاش؟ حيت وحده بقات كتهز فيها وتطلع فيها الفوق. شكرا على التوضيح. L'aspirateur 199 درهم، ال air fryer 499 درهم، البلاطوات 3 ب 60 درهم، الطاجين بالسيبوره ديالو غتاخدو فقط ب 80 درهم، الطبسين نمره 40 واش باقي في stock؟ تا هو لقيتو في stock، حتى الطبسين 40 لقينا فيه stock، الثمن ديالو 35 درهم. يلا اللي تزقلوا ليه les promotions ديال السيمانة اللي دازت عندك الفرصة ديال غدا. هادي 60 درهم، الكيسان ب1000 ريال، 12 كاس ب1000 ريال، البلاطوات غتاخذوهم فقط ب 70 درهم، 1400 ريال. غتختار البلاطو اللي بغيتي، بلاطو ب 70 درهم. غتاخذ عندي اخويا الكيسان، الكيسان 12 كاس ب 90 درهم. الشبكة ديال الخبز هي اللي فيها مفاجاة. الشبكة ديال الخبز انا درت ليها 30 درهم، هي 600 ريال. الشبكة ديال الخبز ب 600 ريال. الشبكة ديال الخبز اللي كانت ب 1600 اواني شعيب دار ليها 30 درهم. اخر فرصة عندك باش تاخذ الشبكة ديال الخبز ب 30 درهم، عافاكم الله يرحم لكم الوالدين. الشبيكه ديال الخبز راقية وكتجي زوينة في الطويبله ورائعة. اللي بغى يتفركس على الطويبله ديالو بشبيكه ديال الخبز ديال 80 درهم غتاخذها عند اواني شعيب ب 30 درهم. اللي غادي يجي غدا ياخذ الشبكة ديال الخبز يكتب لي في التعاليق انا جاي. يلا كلكم الاخوان نشوفكم في التعاليق. هاد البورسولين الناس حماقوا عليه، ها هو 20 درهم، 20 درهم، الكبار ب 25 درهم. خذوا ال sirop اللي بغيتو، الصغيور ب 5 دراهم. 100 ريال. كلشي partager ال live الاخوان، كلشي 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 كلشي. هادو 20 درهم الكبار، الصغار جوج ب 25 درهم. هادو الثمن ديالهم 25 درهم، اللي كبر منهم 30 درهم. الناس راه كياخذوا غير بالربعه بالخمسة، هادو راه ناقصين فيهم 20 درهم 30 درهم في البياسه. شكون اللي غادي يجي غدا ياخذ البورسولين الذهبي؟ ها هو 25 درهم الاخوان. كلشي partager ال live، كلشي 10 دراهم هادي، ها هي 100 ريال. ولكن المفاجاة ديال ال live هي هاد ال bonbonnière ب 5 دراهم، 100 ريال. يلا شكون اللي جاي غدا ال bonbonnière؟ يلا شكون اللي عجبو الحال بال bonbonnière؟ كتب لي في التعاليق عافاكم. بلاتي بلاتي، شكون اللي فرحان درنا ال bonbonnière 100 ريال ديال الزاج؟ يكتب لي في التعاليق شكرا اواني شعيب. ال bonbonnière 100 ريال، ال bonbonnière ديال 25 درهم ب 100 ريال، ال bonbonnière ب 5 دراهم، ال bonbonnière ب 5 دراهم. شكون اللي غادي يجي غدا ال bonbonnière ب 100 ريال يقول لي في التعاليق انا جاي. اللي غادي يجي غدا ال bonbonnière ب 5 دراهم يقول لي في التعاليق انا جاي. ال bonbonnière ب 5 دراهم، ال bonbonnière فابور عند اواني شعيب، ال bonbonnière ب 5 دراهم. اللي غادي يجي غدا ال bonbonnière يكتب لينا في التعاليق انا جاي. يلا نقرا التعاليق ديالكم. الناس ديال تيك توك تابوناو في la page باش يطلع لكم الجديد عافاكم. كلشي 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 تابونا في la page. شكون اللي بغاني ندور معاكم على المحل نوريكم السلعة اللي عندي في المحل؟ يكتب لي في التعاليق انا غندير معاكم جولة، غنحسسكم بحال انكم نتوما وسط المحل وكدوروا، حيت بزاف ديال les articles ما كنوريهمش لكم. يلا شكون اللي بغاني ندور معاه على المحل يكتب لي في التعاليق انا. يلا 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 انا الى لقيت انا 100 مرة غندور معاكم على المحل، حيت دابا كنوريكم غير الطابله اللي هنايا، كنوريكم غير السلعة اللي هنا. الا لقيت انا بزاف المرات غندور معاكم على المحل. يلا يلا نوريكم هاد السلعة اللي كاينه هنا، عاد ندور معاكم على المحل. paquet ب 35 درهم، هاد les bonbonnières راه كيديروا 80 درهم، حنا درنا اليوم 25 درهم كبار. الزياته قلنا لكم متوفرة غير في الفرع ديال المدينة، الثمن ديالها 20 درهم في بلاصة 1200. L'aspirateur 199 درهم، مازال عندكم الفرصة تشريو l'aspirateur ب 199 درهم. الترموسات 99 درهم، ال air fryer 499 درهم. شكون اللي جاي ليها غدا؟ اكتب لي انا جاي. 3 ب 60 درهم. كلشي كلشي. يلا بغيتوني ندور معكم على المحل بزاف، كتبوا لي انا. يلا ندور معكم على المحل على بركة الله. اجي نوريكم هنا شنو كاين. شوفوا معايا هاد les sautages شحال زوينين. شوف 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 الثمن ديالهم 40 درهم، 12 البياسه ب 40 درهم. زوينين ولا لا؟ ولكن جاوبوني في التعاليق باش نقدر نكمل معاكم، تفاعلوا معايا. ما 12 كاس ب 40 درهم، 12 البياسه ب 40 درهم، 6 طباصل و6 ديال les sauteuses ديالهم 40 درهم. عجبوكم ولا لا؟ زوينين. 12 البياسه. زيد المزوقين ديالهم ديال تركيا، شوفوا شحال واعرين هادو، حتى هما 12 البياسه هادو ب 70 درهم. 12 البياسه ب 70 درهم. زيد السوبيره، شوف معايا السوبيره وجبابنا، السوبيره بالجبيبنات ديالها. شوف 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 كتجي cadeau واعرة واعرة. السوبيره بجبيبناتها فيها 6 جبابن 6 طباصل ب la louche ديالها 199 درهم. شوف معايا الطاجين شحال زوين. هاد الطويجين هذا غتاخذوا جوج طواجن ب 25 درهم. هاد السلعة متوفرة في محلات اواني شعيب، الفرع ديالنا في المدينة، جينا ورا كره ارضية. الا وصلتي حدا الكره الارضية اللي سولتي على اواني شعيب غنوريك المحل، راه ما غتوضريش. الا جيتي من خارج كازا سولي غير على الكره الارضية، راه معروفة الكره الارضية اللي كاينه في المدينة، حنا جينا في الظهر ديالها. سولي الناس ديال اللي يبيعوا البريوات، les sécurités ديال الترامواي، سولي السربايه ديال القهاوي، ولا وصلتي للبرانس اللي قلتي لي اواني شعيب يقول لك دور على اليسار، معروفين في الرحمة حدا ال terminus 50، في البرنوسي ورا النيابة، وفي الرباط حسان ملاصقين مع باب الديوانه. الخميسات وتيفات وسيدي قاسم، سيدي سليمان، القنيطره، كلكم الطاكسيات ديالكم كيحطوا قدام باب المحل. كاين التوصيل، كنديروا خدمة la livraison. نكمل معاكم. شوفوا معايا ال bonbonnière 100 ريال، ال bonbonnière 5 دراهم، غتكون متوفرة غير هاد السيمانه. شوف معايا الطويشنات شحال زوينين، ها هما ثلاثة ديال الباكيات، ها هما 1 2 3، ثلاثة الباكيات ب 20 درهم. زوينين ولا لا؟ واخوان بغيتكم تفاعلوا معايا في التعاليق، قولوا لي زوينين لا، كتبوا لي les commentaires باش نقدر نكمل معاكم. شوف معايا الطبيعه، شوف معايا الجبيبنات شحال واعرين. اردكام 6، ها انت 1 2 3، ها انت 2، 6 ب 20 درهم، ها انت 6، ها انت 6، ها 4، ها 5، ها 6، ها 6، 6 ب 20 درهم. فابور فابور réclame. حتى هادو 6 ب 20 درهم، ها هما حتى هادو 6 ب 20 درهم، كدير فيهم اي حاجة بغيتي. زيد هاد الطبيصات الكبار 5 ب 20 درهم. شوف قداش، شوف ايديا قداش بانت صغيرة وسط منهم، 5 ب 20 درهم. زيد كنعاود نذكركم اواني الشعيب كيرحب بكم. L'aspirateur 199 درهم قريبه تسالي، في هاد اليومين غتسالي l'aspirateur 199 درهم. الشبكة ديال الخبز اللي كنا كنبيعوها ب 1600 ريال، ها حنا درنا ليها 30 درهم. شكون اللي غادي يجي الشبكة ديال الخبز؟ شكون اللي جاي غدا الشبكة ديال الخبز؟ يكتب لي شبكة الخبز في التعاليق. الشبكة ديال الخبز ديال 1600 انا درت ليها 30 درهم. الشبكة ديال الخبز 30 درهم الاخوان. كتبوا لي في التعاليق شبكة الخبز. اللي غادي يجي غدا لشبكه الخبز يكتب لي شبكة الخبز في les commentaires. يلا شبكة الخبز، كتبوا شبكة الخبز في les commentaires. اللي غادي يجي غدا لشبكه الخبز يكتب لي انا جاي في التعاليق. شبكة الخبز 30 درهم، 600 ريال. L'aspirateur 199 درهم. ال air fryer 499 درهم. العجانه عندي ديال 12000 ريال وعندي ديال 14000 ريال. اي العجانه 14000 ريال، 700 درهم. خليوني نكمل معاكم، اجي نكمل معاكم هنا. شوفوا معايا هاد الشبيكه شحال واعرة، 20 درهم. زوينة ولا لا؟ هي 400 ريال. زيد اجي نشوفوا هنايا. شوفوا معايا كلكم كتسولوني على هاد الكاسرونات، راه باقين متوفرين كسيرينات ب 20 درهم. شكون اللي كيعجبو هاد الكاسرونات؟ شوف شوف واعرين واعرين، كاسرونات 20 درهم، 400 ريال. زوينين ياك، انا كيعجبوني صراحة. الناس ديال التيك توك تابوناو في la page باش يبقى يطلع لكم الجديد. شوف معايا هاد الغريرفات شحال واعرين. شوف شوف classe بالعود 30 درهم، 600. شوف معايا هاد les sous-tasses شحال واعرين، باكية فيها 6 ب 15 درهم. يلا وبانوا في التعاليق شكون اللي جاي غدا الاواني شعيب يقول لنا في التعاليق انا جاي. في راسكم واحد القضية، راه كيف سالت الزياته هاد ال bonbonnière راه غيطيروا بها الناس. ها هي 100 ريال، شتيها، ها هي 5 دراهم، ها هي 5 دراهم. بقينا حتى تيكملوها العيالات. 100 ريال، ها هي كتشبه ليها، كنبيعوا جوج ب 25 درهم. هذه متوفرة شتيها، ولكن هذه غير متوفرة، غتكون غير الاربعاء والخميس والجمعة. ماشيهم راه كيتشابهوا، حتى وحده ما تلقى هذه سالات وتقول لينا كتكذبوا عليا، بيعوا لي هذه ب 100 ريال. راه هادشي اللي كيوقع لينا مع العيالات في les commentaires. ها هي 5 دراهم، هادو جوج ب 25 درهم. عقلوا مزيان، هادي غتسالي في هاد اليومين، الاربعاء الخميس الجمعة السبت والحد وغتسالي، هادي متوفرة. كتبوا لي في التعاليق واضح، الله يرحم لكم الوالدين. زيد زيد كلشي partager ال live. الناس ديال التيك توك، الناس ديال التيك توك تابوناو في la page باش يبقى يطلع لكم الجديد. اواني شعيب كيرحب بكم. انا غندور معاكم دابا على المحل، ما تخرجوش من ال live، بقاو معايا. الفرع ديالنا ديال المدينة ورا كره ارضية. الا وصلتوا حدا بنك المغرب ولا البرانس سولوا على اواني شعيب. الرباط حسان، حدا صومعه حسان، ملاصقين مع باب الديوانه. شوف هاد القرعة شحال واعرة، 20 درهم. يلا شكون اللي يجي غدا لهاد القرعة؟ ها هي 400 ريال، 20 درهم. انا كندور معكم على المحل، هاد الدورة عزيزه عليكم، انا كندير معكم دابا. هاد القرعة راه سالات، باقي فيها شي حاجة قليله، 20 درهم. شوفوا شحال زوينة. زيد دوروا معايا، دوروا معايا على المحل. هما هاد الكيسان باكية ب 15 درهم، وإلا خديتي جوج باكيات كتهبطوا ل 25 درهم. زيد ارى ليا الطبيصلات هادو. هاد الطبيصلات غنبيع لك اخويا 12 ب 20 درهم. يلا اش بغيتي، 12 الطبسيل ب 400 ريال. الناس ديال التيك توك تابوناو في la page عافاكم باش يبقى يطلع لكم الجديد. اي واحد كيتفرج فيا في التيك توك دابا، اواني شعيب دير لكم الهمزة عافاكم. اللي كيتقدم من عند اواني شعيب، الا كذبتوا نتوما غادي ديو الايتم وانا غندي الفلوس. اللي كيتقدى عند اواني شعيب يكتب لي في التعاليق اواني شعيب حقيقة عافاكم. اللي كيتقدى، اللي واخد عندي المقراج ب 50 درهم، اللي واخد الكيسان ب 1000 ريال، اللي خدا الزياته ب 20 درهم، اللي خدا ال aspirateur ب 199 درهم، اللي خدا الطباصل ديال البديع، اللي خدا الكوكوطه، هما اللي كتبوا لي في التعاليق اواني شعيب حقيقه. انا cliente، يلا كتبوها، قراو لي التعاليق اللي كيتفرج في التيك توك. الناس ديال التيك توك تبارك الله 2000 واحد كتفرج في التيك توك دابا، اللهم بارك. يلا قراو لي التعاليق، اواني شعيب حقيقه، قراو les commentaires. المئات الالاف ديال الناس كتكتب اواني شعيب حقيقه. شوف معايا ال bonbonnière 100 ريال، شوف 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 5 دراهم. اخوان، شكون اللي جاي غدا لهاد ال bonbonnière ب 100 ريال؟ 100 ريال، هادشي راه لا يعقل، هذا ثمن راه ما كيتصدقش. راه اللي غادي تمشي عنده غيقول لك هذاك راه مسطي، هذاك راه حماق. واش كاينه شي bonbonnière ديال الزاج كتباع ب 100 ريال؟ ايه، bonbonnière ديال الزاج 100 ريال. شكون اللي جاي ليها غدا؟ شكون؟ عافاكم، اللي عندها شي صاحبتها تصيفط ليها دابا الواتساب. دابا دخلي للواتساب وقولي لصاحبتك تدخل تفرج في ال live. ماماك، اللي عنده شي ماما يمشي عندها دابا يعطيها التليفون، يقول لها ماما، اواني شعيب راه نقص في الثمنات كاملين. اللي عندها شي اختها، كلشي الاخوان يبارطاجي ال live، كلشي بارطاجي ال live، كلشي بارطاجي ال live، كلشي الاخوان. هاد السلعة متوفرة في جميع محلات اواني الشعيب. اللي كيتقدى عندنا يكتب لينا في التعاليق اواني الشعيب حقيقه. اخوان، هاد البديعة هذا راه ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. شوف 100 ريال. بونا بونا، واش كتعرفوا هاد la marque ولا لا؟ قلبوا عليها في الانترنت. التفصيل هذا راه كيدير تبارك الله 30 40 درهم، كنبيع فيه ب 100 ريال. شوف معايا 20 درهم. شوف معايا ال salade، شوف ديال ال salade ب 20 درهم. شوف اخويا الكبير ب 25 درهم، هادشي راه فابور. شوف معايا جوج ب 25 درهم والكبار ب 400 ريال. شوف معايا 25 درهم، شوف معايا 30 درهم، شوف معايا 40 درهم، شوف معايا 50 درهم. هادشي راه فابور اخويا. غدا ان شاء الله الاربعاء والخميس والجمعة كنحلو من 10 الصباح حتى 10 ديال الليل. الفروع ديالنا ديال اواني شعيب: المدينة ورا بنك المغرب، والبرنوصي ورا النيابه، والرحمة حدا ال terminus ديال الطوبيس نمره 50. اواني شعيب. الفروع ديالنا ديال الحي المحمدي والرباط كاينه المنال وحسان حدا باب الديوانه. الفرع ديالنا ديال القريعه سديناه، راه اللي غادي يمشي غيلقى هاد السلعة كلها ما كايناش. غتمشي مسخسخ وغتجي في العشية تسبنا في les commentaires وتقول لي راك كتكذب علينا. انا تنقول لكم في ال live راه الفرع ديال القريعه سديناه، ما بقاش. يعني هاد ال bonbonnière ب 100 ريال ما غتلقاهاش، ولا هاد السلعة كاملة اللي كتشوفوا غتلقاوها غير متوفرة هناك. حنا les commentaires السلبية كلها ولينا كنجوستيفيوها باش ما تبقاش les commentaires السلبيه. التعاليق السلبية كتوقع بسبب سوء التفاهم. واحد عباد الله في سيدي عثمان تيكذب عليكم وتيقول لكم انا تابع الاواني الشعيب، كذاب. الا مشيتي عنده ما غتلقاش ال bonbonnière ب 100 ريال. واحد السيدي كاين في برشيد كيقول لهم انا تابع الاواني الشعيب، كذاب، حيت ما غتلقاش عنده ال aspirateur ب 199 درهم. واحد سيدي في قنيطره تيقول لكم انا تابع الاواني الشعيب، كذاب، حيت ما غتلقاش عنده ال air fryer ب 499 درهم. واحد سيدي في سلا تيقول لكم انا تابع الاواني الشعيب، كذاب، حيت ما غتلقاوش عنده الشبكة ديال الخبز ب 30 درهم. واحد سيدي في بوسكوره تيقول لكم انا تابع الاواني الشعيب، كذاب، حيت ما غتلقاوش عنده هاد البورسولين ب 20 درهم. صافي، قررنا باش اننا غنبداو نصحوا هاد السوء التفاهمات اللي كيوقعوا لينا مع ال client. وحده مصيفطه ليا commentaire قايله لي انا مشيت للمحل ديالك ديال القنيطره وهادشي الشيء كله اللي كتقول لينا في ال live ما لقيتوش، سير يا الكذاب. لا لا لا، انا ما عنديش محل في قنيطره. هذاك تيكذب عليكم الا قال لك هو تابع الاواني الشعيب، تيكذب. بزاف الناس كيستغلوا الاسم والمصداقيه ديال اواني شعيب، كيستغلوا هاد الاثمنه. هو باغي غير يبيع، بيع الله يسهل عليك، طلع نهارك الله يسهل عليك، ولكن ما تكذبش على ال client، ما تكذبش على الناس. واش انا تنقول لهم ال bonbonnière 100 ريال وغيمشيو عندك يلقاوها ب 260 وتقول لهم انا تابع الاواني شعيب؟ c'est normal غيجيو les commentaires يقولوا لي انت كذاب، حيت انت كذبتي عليها، قلتي لي هذا المحل تابع الاواني الشعيب وبيع ليها ال bonbonnière ب 100 ريال. الا بصح تابع الاواني الشعيب، ماشي تمشي وتكذب عليها. كتبوا لي في التعاليق واضح ان ال message ديالي واضح وفهمتوه. كنتمنى انني نكون شرحت لكم بدقة الفروع ديال اواني شعيب: المدينة والبرنوصي والرحمة، الحي المحمدي والرباط، المنال وحسان فقط. اي فرع اخر غير تيكذب عليكم. الفروع ديالنا اللي عندنا راه كنسلسلها لكم في ال live. كان عندنا الفرع ديال القريعه سديناه، قلت لكم في ال live سديناه، راه ما بقاش عندنا. اذا اي حاجة كتوضح بالورقة وبالسيلو وبطريقة الخشيبات باش ما يبقاش يوقع سوء التفاهم ما بين الزبناء ديالنا وال client. انا شحال هادي كنت كنتجاهل هادشي، ما كنتش كنوضح، تنقول صافي خلي، ولكن هادشي بقى كيتزاد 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 حتى ولا الناس يكذبوا فينا في التعاليق، كذاب كذاب كذاب. خلينا les commentaires، ما كناش كنوضحوا، ما يمكنش ما نوضحوش والناس كتكذب علينا. واحد في بوسكوره تيقول لهم انا تابع الاواني الشعب، علاش كتكذب؟ علاش كتكذب على الناس؟ بيع وشري مع راساتك، ما تكذبش عليهم. كيتفرجوا في ال live كيشوفوا bonbonnière ب 100 ريال، كتمشي تقول لهم انت يا 260. فين هو اواني شعيب؟ هنا كنقول لهم انا l'aspirateur ب 199 درهم، كيمشيو عندك كتقول لهم l'aspirateur ب 6000 ريال. فين هو اواني شعيب؟ هنا كنظن انه واضح. عافاكم كتبوا لي في التعاليق شنو هما اللي كيكذبوا عليكم، كتبوا لي في ال commentaire الفروع اللي تقول لكم حنا تابعين الاواني شعيب، كتبوهم ليا، وهما ما تابعينش الاواني شعيب، كتبوهم ليا. مكناس تيكذب عليكم، ما عندنا حتى محل في مكناس. زيد مع الصباح خويا، حيت الناس تيكذبوا علينا. انا تنقول ال bonbonnière 100 ريال، كتمشي مرا لشي محل بوسكوره تيكذبوا عليهم، تيقولوا لهم حنا راه تابعين الاواني شعيب، ما كتلقاش ال bonbonnière ب 100 ريال. كتجي les commentaires كتقول لي كذاب كذاب كذاب. خصني نجاوب. وحده كتبات لي، صيفطات لي message في الانستغرام، قالت لي سير، دعات عليا، قالت لي سير الله يعطيك ويعطيك الكذاب، راه المحل ديالك ديال القنيطره هادشي كامل ما فيش، علاش ما نوضحش وما نتعصبش؟